مسلسل إهانات رموز نادي الزمالك لبعضهم البعض مستمر. عمرو أديب بيهز أحمد حسام ميدو، وأحمد حسام ميدو بيمرمط عمرو أديب، ومرتضى منصور بيهين حسين لبيب، وحسين لبيب بيكذب مرتضى منصور، والصراع قائم ما بين أبناء نادي الزمالك في الوقت اللي كان المفروض اللي الكل بيلتف حوالين نادي الزمالك لإنقاذه من الانهيار والدمار. الكل اتفق على ألا يتفق اي احد منهم. يعني ايه؟ يعني كلهم عايزين الامور تبقى بالشكل ده، عايزين الوضع يفضل كده، للزمالك ما تقوملوش قومه، ويفضل الخلافات ويفضل الصراعات مستمره. هنشرح كل شيء وهنقول ايه اللي حصل، وايه حكايه مصطفى عيسى اللي قالب السوشيال ميديا اللي هيفك السحر وهيوصلنا كاس العالم. هنبدا الاول بحكايه عمرو اديب واحمد حسام ميدو. احمد حسام ميدو اللي اتحول 360 درجة، اللي كان بيدافع عن نادي الزمالك حتى امام مجلس ادارته اللي كان على خلاف دائم مع مرتضى منصور، فجأة كده وبدون مقدمات خد صف مرتضى منصور لدرجة انه بدأ يهاجم في عمرو اديب، بدأ يقول ان عمرو اديب ما بيعملش كده وما بيتكلمش وما بيدافعش عشان خاطر نادي الزمالك، ده بيعمل اللي بيعمله عشان على خلاف مع مرتضى منصور. ويطلع عمرو اديب يبدأ انه يمرمط في احمد حسام ميدو، قال له انت نسيت نفسك ولا ايه يا ميدو؟ ده انا خلافي الوحيد اللي مع مرتضى منصور كان بسببك انت، لما طلعتك معاه في عز خلافاتك وخناقاتك مع مرتضى منصور، لما مرتضى منصور يا ميدو قال هيجيبك بلبوص، وانك لو طلعت مع عمرو اديب هيعلقك من رجليه، وقال عليك انه كنت في خرابات هولندا، وكان بيحط العصايه في حته لا مؤاخذه. كانت خلافي وخناقاتي مع مرتضى منصور بسببك يا ميدو، انا ما كانش ما بيني وما بين مرتضى منصور اي خلاف، كل اللي حصل ان مرتضى منصور كان بيتحداني ان انا ما اقدرش اطلعك معايا، فانا طلعتك معايا في الحلقه الشهيره يا ميدو. ارجع لعقلك وارجع لرشدك وفوق واعرف انت بتكلم مين. طب ده الطبيعي؟ هل ده منطقي؟ الاتنين زملكاويه والاتنين يعتبروا بيمثلوا نادي الزمالك، واحد كان لعيب كبير في نادي الزمالك وبقى اعلامي حاليا، والتاني اعلامي محسوب على نادي الزمالك لحبه الشديد لنادي الزمالك. الاتنين بيقطعوا في بعض، بدل ما دلوقتي المفروض الاتنين يتحدوا ويبقوا فيه وقام عشان مصلحة نادي الزمالك، الاتنين بيقطعوا في بعض. لا حول ولا قوة بالله. اما بالنسبة لمرتضى منصور وحسين لبيب، فمرتضى منصور داعم المؤتمرات، مدمن مسك الحديدة، لازم يطلع يغلط في الكل، ولازم يشتم في الكل، ولازم يبين ان سبب انهيار نادي الزمالك اي حد الا مرتضى منصور، اي حد الا اولاد مرتضى منصور. فمن ضمن اللي غلط فيهم يعني كان حسين لبيب. حسين لبيب سلمنا النادي مفيش فيه فلوس، حسين لبيب سايب الخزنة كان فيها 69,000 جنيه، انا اللي عملت النادي وانا اللي جبت الفلوس. حسين لبيب دمر النادي، حسين لبيب بهدل النادي، عشان يطلع الاستاذ حسين لبيب يرد على المستشار مرتضى منصور ويقول له انت كذاب يا ضاضة، انت مفيش كلمة من اللي قلتها صحيحة، انا هرد عليك بالمستندات وبالادلة. انا سايب النادي فيه اكتر من 14 مليون جنيه في حسابات النادي، ده غير اكتر من 5000 دولار، وغير مش عارف كام يورو. وزي ما حضراتكم شايفين دلوقتي المستند اللي نزله حسين لبيب اللي بيثبت كل الكلام اللي بيقوله، يعني الخزنة ما كانش فيها 69,000 بس، الخزنة صحيح فيها 69,000 لكن حسابات النادي فيها ملايين يا عم مرتضى. طب ليه بنطلع نقول الكلام ده؟ يسكت مرتضى منصور؟ لا طبعا. فمرتضى منصور يطلع يرد تاني على حسين لبيب، انت عيل عبيط يا سحس،
انت اخرك تبقى سونا، انت كلامك كله غلط وانا هثبت للناس بالدليل. اولا الورقه اللي انت مطلعها دي بيه بتاريخ 21/11، ما كنتش انا استلمت النادي، انا مستلم النادي يوم 25/11، يعني في فرق 4 ايام، كنت انت دمرت فيهم ال 14 مليون جنيه. طب دمرهم في ايه؟ وداهم فين؟ تقدر تقول لنا هيتصرف 14 مليون جنيه وكان الزمالك موقوف كويدو وكان في مشاكل اصلا ما يعلم بها الا ربنا جوه نادي الزمالك هو اللي دمر النادي؟ وبرضه نرجع لاصل الموضوع، الاتنين اتفقوا على الا يتفقوا، مع ان المصلحه الزملكاويه بتقتضي ان الاتنين يلفوا كده حوالين بعض ويتفقوا ويبقى فيه وئام وود عشان مصلحه نادي الزمالك، عشان الفريق اللي مسافر يلعب البطوله العربيه، عشان الموسم الكارثي، عشان جمهور الزمالك اللي تعب. لكن لا حسين لبيب ولا مرتضى منصور في دماغهم نادي الزمالك، الاتنين عايزين مصلحتهم الشخصية، كل واحد فيهم بيدور على الكرسي، كل واحد فيهم عايز المجد والسلطة، كل واحد فيهم عايز الشهرة والبرستيج، كل واحد فيهم عايز الوضع الاجتماعي ويولع نادي الزمالك. عادي يعني، ايه المشكلة؟ ما نعتبر الزمالك تورته وعمالين نقطع فيها ونقسم على كيفنا وعلى مزاجنا، لكن جمهور الزمالك اللي بيتحرق مش مهم، يولع جمهور الزمالك. ادي كان حسين لبيب ومرتضى منصور. طب ايه حكاية بقى المبتكر المخترع الاستاذ مصطفى عيسى اللي هيحل كل مشاكل نادي الزمالك، اللي هيجيب لنا البطولة العربية زملكاوية، هيخلينا ناخد كاس العالم للانديه حتى من غير ما ناخد دوري ابطال افريقيا؟ ازاي بقى يا عم مصطفى؟ اتحفنا اشجينا. طبعا الاستاذ مصطفى عيسى كان مدعو في مؤتمر معالي المستشار مرتضى منصور، الراجل طلع بكل ثقه بالنفس وكل اعتزاز وكل جداره وبدأ انه يتكلم، انا معايا الحل السحري، انا عامل 7 تطبيقات لفك السحر، 7 تطبيقات هيغيروا حال نادي الزمالك. يعني لا رجب بحة ولا بحة نحة، واللي تنحى انا هدمر لكم الناس دي. ليه؟ لان رجب بحة بيشتغل بسيستم قديم، انما انا سيستم جديد ومتطور، انا اقدر ان انا اعمل كل شيء. ده انا مؤلف اغاني يا راجل، ده انا بقول اغاني والله. هتسمع شعري في مرتضى منصور، ما سمعتوش قبل كده؟ طب اسمع اغنيتي في كاس العالم بتاع قطر، ده احنا عاملين شغل جامد. وبعدين احنا هنشتغل في نادي الزمالك على 7 مراحل: التطوير والتكتيك والتحنيف والتنميف والشد والنتف والحلاوه، وهنعمل شغل جامد، احنا جامدين قوي يا عم مصطفى. سحر ايه يابا الحاج مصطفى؟ هو كل واحد يعني جات له هفه في دماغه يركب عود قش ويخش نادي الزمالك ويقول لك انا اللي هغير نادي الزمالك، وان النادي ده مسحور ومعمول له اعمال. يا اخوانا اتقوا الله فينا، احنا تعبنا يا جدعان. نادي الزمالك ده واحد من اكبر انديه افريقيا والشرق الاوسط. نادي الزمالك اللي رغم انه ما خدش بطوله قاريه من سنه 2002 هو تاني اكثر الانديه حصولا على البطولات القاريه. الرحمه حلوه واتقي الله في جمهور نادي الزمالك واتقوا الله في النادي الملكي. لحد هنا بتنتهي حلقتنا، ويا رب تكون الحلقه نالت اعجابكم، ويا رب نكون عند حسن ظن سيادتكم. واللي لسه ما دعمش اخوه باللايك، مستني ايه عشان تدعم اخوك باللايك عشان صوتنا يوصل للدنيا كلها؟ واللي لسه ما اشتركش في القناه فضلا منك وليس امرا اشترك في القناه وفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد وتكون واحد من افراد اسره ملعب افندي.